مع كل نقطة بدء يجب البدء بالأبرز، وحين التكلم عن الطبيعة والتاريخ يجب أن نضع نينوى في مطلع القائمة. غيومها كالثلج وأرضها دائمة الخضرة، حتى سميت بأم الربيعين. نتوءاتها مدخمة بالقصص والتاريخ. بعد انطلاقنا من بغداد وقطع مسافة تقدر ب400 كيلومتر، ها نحن نصل إلى أرض الزيتون وأم العيون الكبريتية الموصل، واخترنا أن تكون كهوف المغر أول الأماكن التي نقصدها. قصص كثيرة تروى وتؤطرها الغرابة والذهول، فتحات ومغارات كثيرة في هذه البرية الوعرة، أعماق غريبة وكهوف أغرب، منها الكهوف الضيقة التي تصل إلى أعماق كبيرة جدا قد تصل إلى حدود سوريا، ومنها الكبيرة التي تهدمت بفعل الأمطار وعوامل المناخ، والأخرى بسبب القصف الجوي بالأحداث الأخيرة. طبعا تلول المقر من المناطق السياحية في منطقة جنوب غرب الموصل. إذا أردنا أن نتكلم عن المنطقة كمنطقة زراعية فهي منطقة زراعية تزرع للحنطة والشعير، وأيضا وجود العديد من القرى المحيطة بهاي المنطقة الأثرية، منها منطقة زلحفة ومنطقة سروج ومنطقة أبو فشقة والعديد من القرى المحيطة بها. طبعا تأكدت أنه هاي المنطقة سياحية من خلال ما شاهدناه من عشرات السنين، تقريبا من 50 سنة أو أكثر. طبعا هي مدينة حديثة كوجودنا احنا بيها، لكن آثار تدل أنه هي منطقة قديمة، مثل ما نشاهدوا بصخورها الجبسية والكلسية اللي ما يعني تكونت من خلال سنة وسنتين وعشرة، بل من مئات أو عشرات أو آلاف السنين تكونت. هاي المنطقة تتكون من العديد، أنظارنا اتجهت إلها كنحن ساكنين هذه المناطق أو كمغتربين يجون يزورون هاي المناطق من خلال الكهوف الطبيعية. وأجمل شيء بها أنه البشر ما تدخلنا خلاص بنحتها أو أي شيء، أنه هي كانت كلها كهوف طبيعية وتجري المياه بداخلها، ومنطقة طبعا تكون بالصيف باردة جدا. ما يميزها أنه أكثر الأحيان نجي لزيارة هاي المنطقة حتى بالصيف، مو بس بموسم الربيع. ونتمنى بعد الاهتمام بها أكثر، لأنه منطقة تحتوي على العديد من الكهوف الطبيعية واللي ما توجد حتى في بعض الدول الأوروبية. صخور جبسية تكونت لمئات السنين حتى أصبحت بهذا الشكل الجميل، وحين تضع الشمس ضياءها عليها تراها كاللؤلؤ، وتعطي أشكالا مشابهة للزجاج بسبب عمليات الحت والنحت لعوامل المناخ، كما وتحوي بداخلها عيونا للمياه، وفي بعض الأحيان تكون هذه المياه كبريتية. لا زلنا في منطقة المغرة، تلول المغرة الأثرية، ومن ضمن المنطقة الأثرية هذه الآثار الطبيعية اللي تشاهدوا كاميرتكم. نفق طبيعي يبلغ الطول ماله إلى 900 إلى كيلومتر، له عدة مخارج، مناطق تهوية يعني خفسات على مدى طوله، وأصبحت منطقة آمنة وتحررت من الإرهاب، ولا ظل بها داعش ولا ظل بها إرهاب. وهذا الشيء أكيد بجهود الأبطال من جميع القوات الأمنية وبجهود الحشود العشائرية اللي متمثلين بها نحن كقرى ومناطق عامة ومنطقة آمنة يعني كما تشاهد كاميرتكم، وتصلح للسياحة، ويتواجد فيها كثير من المناظر الخلابة الطبيعية الجميلة، توفر بها يعني توجد بها أشكال من النباتات، فيها مجرى مياه مستمر على مدار السنة، وهي منطقة أثرية ومسجلة بالآثار والموجودة يعني مثبتة
فأرجو من الحكومة أو من وزارة الثقافة والآثار أن يعني ترجع تعيد النظر بهذا الموضوع. هذا الكاف يعني كانوا يسولفون عليه يعني القديمين، الشباب القديمين يقولون هذا الكاف يطلع يتصل إلى سوريا، يعني يعني ماكو شيء يعني دليل، بس يعني السوالف القديمة. فكانت تسكنوا يعني الجن، يعني يخوفونا يقولون الجن بيه ساكن، وال يعني حيوانات بيه يعني ثعابين هذه. بس بعد 2003 صار الإعلام، قام الإعلام يجي يعني يشوفوا ويصوروا منطقة سياحية يعني حلوة، حيل حلوة. وتعتبر هذه الكهوف من أكثر الأماكن جمالاً وأهمية من حيث الموارد الطبيعية والأحياء، ولكونها خزاناً طبيعياً للمياه الجوفية بالمنطقة. طبعا هاي المنطقة القيمة التاريخية اللي بيها اللي شجعت الناس انه تزورها من خلال البحوث اللي قامت بها هيئة وزارة السياحة وهيئة الآثار بنينوى وبالعراق وبتوجيه من الحكومة المركزية. بس للأسف يعني توقف العمل بال98 تقريبا لل2003، بدأت التنقيب عن الآثار اللي موجودة بيها وعثروا على خلينا نقول اللي الدلائل اللي انه هي منطقة اثرية. لكن للاسف لحد هاي اللحظة ما شفنا احد تحرك انه يعيدون التنقيب بيها لتكون احد المعالم السياحية اللي موجودة في محافظة نينوى في العراق. لذلك نطلب من مديرية التطوير الريفي ووزارة السياحة وهيئة الآثار، جامعة الموصل عندهم أساتذة حاليا موجودين اللي قاموا بالتنقيب، انه يشجعون الحكومة المحلية والمركزية انه يقومون بإعادة تنقيب هاي المنطقة، لانها منطقة تدر خيرات من الله للموصل، لانه منطقة سياحية مثل ما تعرفون. يعني كانوا قبل يجونها من اربيل، من كركوك، من صلاح الدين، حتى من بغداد من العاصمة، انه ناس تجي تزورها في موسم الربيع لمدة 3 أو 4 أشهر بدون لا يوجد فيها فنادق ولا يوجد فيها مطاعم لجمال هذه الطبيعة. فكيف لو كان وجود الموارد المادية اللي متمثلة بالمطاعم والفنادق وتعرفون مكملات السياحة. في كل مكان قصة، وأينما تضع قدمك تجد التاريخ، ويراودك الفخر بهذه الحضارة العظيمة التي أنا وأنتم جزء منها. فهنا كانت آشورنا. أمان، والناس يعني كلها متعاونة، والمنطقة أمان ما شاء الله. وها نحن نعود أدراجنا مرورا بآخر القرى الحدودية، قرية زلحفة، بيوتها الطينية البسيطة التي لم تكن بسيطة بثقافة أهلها وبحبهم للطبيعة والمناخ والتاريخ. في صباح اليوم التالي بدأنا بالاتصال بأحد الأصدقاء ليصطحبنا إلى منطقة تدعى الشخير. الشخير هي إحدى أبرز النقاط التضاريسية المهمة من حيث المناظر الخلابة والموارد الطبيعية، وكذلك لكونها تصلح للسياحة والتخييم، كما وأنها محمية طبيعية لما فيها من تنوع أحيائي، لكونها من المناطق المفتوحة التي تغفو على ضفاف نهرنا العظيم دجلة. هاي المنطقة تابعة لمحافظة نينوى جنوب الموصل، منطقة شخير. هاي منطقة يعني حلوة سياحية، كانت مسيطر عليها داعش أيام سقوط الموصل، فهسه تحررت من قبل القوات الأمنية، وهسه صارت منطقة حلوة حيل. يعني هسه يعني تقع على نهر دجلة، جوا نهر دجلة مثل ما تشوفون، وهي أجواء حلوة. يعني هسه بدأت العالم عملت بعد التحرير قامت تنزل يعني تطلع
عوائل اللاي. تقع هاي المنطقة بجنوب الموصل على نهر دجلة، محاددة اسمه ناحية القيارة تقريبا. فهسه أنا يعني العالم قامت يعني حيل تجي عليها، ومنطقة سياحية أثرية يعني من تاريخ يعني قديم حيل. هذه المنطقة تحتوي كونها على نهر دجلة تحتوي على ثروة سمكية يعني حيل وطيور مهاجرة تجي على هاي المنطقة. راصدين قسم من الحيوانات بهاي المنطقة، يعني اكو مثل الذيب والضبع بهاي المنطقة، يعني اكثر شيء اللي هي أفعى غير سامة ولكن بعضها سام، وكذلك درجة التشابه بين الحنش أو العربيد والأسود الخبيث. فالعربيد رغم شراسته وحجمه إلا أنه غير سام، ووجوده ضروري للبيئة، فهو يتغذى على الأفاعي السامة والقوارض الضارة. والأسود الخبيث الذي يشابهه تماما إلا أنه أنحف منه شكلا، ساما جدا بل فتاك، وليس له مصل مضاد. بعد ما صعدنا هاي المنطقة الوعرة جدا وصرنا فوق التل، راح نشوفكم ليش سموها منطقة الشخير. هذه المنطقة اللي بيها مناظر طبيعية جميلة جدا، ومثل ما وضحت بداية المقطع انه تسميتها غريبة واستفزتني، وراح اشوفكم ليش سموها منطقة الشخير. سموها منطقة الشخير لسبب، تشوفون الدجلة نصف دائرة، تجي على شكل نصف دائرة من كان مناسيب المي